ازيكم عاملين ايه؟ معانا النهارده ايربودز ليبرتي 5 من شركه ساوند كود. تعالوا نعمل عليها انبوكسنج ونشوف امكانياتها سوا. عليها ضمان 18 شهر من شركه اتصال، وبتساعدك جدا في الالعاب واستخدام اليومي، وده بسبب ان هي بتيجي ب6 مايكات وفيها خاصيه النويز كانسليشن. بتدعم الشحن السريع وبتقعد معانا 12 ساعه بشحنه واحده، وبتوصل لمده 48 ساعه في البوكس بتاعها، وبتقدر تتحكم في كل حاجه في السماعه عن طريق الابلكيشن بتاعها، ودي كل المميزات اللي فيها. لو احتجت الليبرتي 5 او اي منتج من منتجات ساوند كور هتلاقيها في محلات العطار ستور، ورقمنا هتلاقيه في الفيديو.